ونحن بين هذا العلم العلامة المفوه المثقف الجميل القارئ الأصولي اللغوي معلم القراءات العشر الصغرى والكبرى فضيلة الشيخ محمد مهيدي خليفة، الحاصل على أعلى إسناد في العالم الإسلامي. وكما رأينا من الجزائر إلى جميع الدول إلى مصر إلى محافظة القليوبية الشيخ أحمد فتحي عبد الفتاح عبد ربه هلال، كلية أصول الدين والدعوة الإسلامية بجامعة الأزهر الشريف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية يومئذ تعرضون لا يخفي منكم خافيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغني عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا
طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد عليه أفضل الصلاة والتسليم. فقد حضر إلي وشرفني في بلدتي المباركة فضيلة الشيخ أحمد فتحي عبد الفتاح عبد ربه هلال، المقيم في محافظة القليوبية، خريج كلية أصول الدين والدعوة الإسلامية جامعة الأزهر، وقد شمر عن ساعديه وسلك شيم الكبار، وقرأ علي القرآن الكريم بالقراءات العشر الصغرى من طريق الشاطبية والدرة في خمس ختمات كاملات. وقد التمست منه أثناء القراءة أدبا جما وصوتا نديا وإقبالا كبيرا، واستجازني فأجزته وأذنت له أن يقرأ بها ويقرئ بها في أي مكان حل وارتحل وفي أي قطر نزل، وأسأل الله تبارك وتعالى أن ينفع به طلاب العلم، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يجعلنا هداة مهتدين وأن يهدينا إلى سواء السبيل، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يرحم والدي وأن يسكنهما فسيح جناته، وأسأل الله تبارك وتعالى أن يرحم شيوخ الأكابر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.